تربينا تحت الوالد وكانت معانا مزرعة، وكانت هاي المزرعة ما شاء الله دخلنا هي، وكانت المشتقات من نفطية خفيفة، وكانت الإمكانية سهلة، وكان في لما تزرع برضه قطن يندوك دعم ويندوك حق الحراثة ويندوك قرض ويندوك، كانت المؤهلات سهلة على المزارع. كنا نزرع خضار أنواعها، البصل، الطماط، البامية، الباذنجان، نزرع الأعلاف، الهند، الدخن، الحيق، الصيف. صابر عبد الله سعيد علي من أبناء قرية الفيوش. ولدت في حوالي شهر 26/11 في 86، وطبعا تربيت تحت الوالد الله يرحمه، وعشنا حياة الحمد لله. ومعي 3 أخوان أكبر مني، ومعي 3 بنات، واحدة مزوجة ما شاء الله، والثانية مزوجة، والثالث معاقة. صابر هو الابن الأصغر لأسرة عبد الله، وقد تولى مهمة رعاية المزرعة التي أجدبت، لكنه رغم ذلك ما زال متمسكا بعادات تلك الأيام وأدواتها. تتجمع الأسرة بشكل دائم، كما لو أنهم ما زالوا صغارا ينتظرون قدوم والدهم الذي توفي عنهم، مخلفا لهم الأرض والذكرى. كريمتي هي بتكون رقم 4، أول ولد، وبعدين بنت، وبعدين ولد، وبعدين هي الرابع. هي أول حاجة عندها ضعف نمو خلقي، ومع الخلق حقائق أتباع حمى وشلتها حركيا كذا، حتى ظهرها قليل شوية فيها، وقرينا بعلاج وكذا وكذا وكذا، كانوا يقولوا كل أحد ينديك علاج، كل أحد ينديك كذا، كل أحد ينديك كذا، لكن قدر الله أنها تجلس كذا. ادينا اللي علينا يعني، بس ضعف إمكانيات وضعف كذا وضعف، وكانت ضعف الحركة تسقط علينا. في لحظات الانتظار تلك يقصد أحد مهندسي مشروع حيث الإنسان المنطقة، ليقطع بسيارته 20 كيلومترا قادما من الحوطة عاصمة محافظة لحج، ويتولى المهندس تقييم المشروع وتحديد ما يحتاج إليه دون إبلاغ صابر وأسرته. درست 2 مساحة وطرقات دبلوم، وتخرجت من المعهد، ماشي إمكانية، ماشي وظائف، ماشي كذا، ماشي، وحاول ماشي وفق الله، وقيدنا في الخدمة المدنية وعملنا اللي عملناه. وتوقعت اني يعني يكون مهندس ويكون ذا واحصل على بالدولار على ما يقولوا، وقضي الأهل وقضي الحياة ونعيش، لكن الظروف حق المعيشة والغلاء اللي احنا فيه والوضع الحالي هذا. استمريت 2 في المزرعة، وكنت فترة المزرعة هذه سبب ارتفاع الديزل كنت كل ساعة أبيع بقرة، قضي البيت وقضي الديزل وقضي كذا وقضي كذا، إلى أن ارتفعت وكملت ما عاد معي حتى حاجة. فترة وقفت، وعلاجات المصاريف طلعنا البم وبعناه، وقضينا الحال، وقضينا صلحنا للبير كيس سمنت، قلنا إلى أن يشاء الله.
واستمرينا كذا. أنا على نفسي اشتغلت مع نجار، اشتغلت مع مزرعة في مزارع، اشتغلت في تخطيط مع واحد، كنت دق أمياك، اشتغلت، رحت لطلب معيشة للمخا. كان واحد يشيلني فترة كذا أيام ويروح بأسبوع 10 أيام، ولا خلينا برحة نطلب معيشة ونقضي الأمور ونقضي البيت ونقضي، تعرف لك ذيبة وذيبة المرض، ذيبة والسبار والأفراح والمناسبات والأعياد كل ذلك دفع صابر للعمل لدى مزارعين آخرين يمتلكون منظومات شمسية تعيد له ماضي ما كان في مزرعة والده، وعليه صيانتها والاهتمام بها، ونسيان أمنية أن تكون له يوما منظومة تعيد الحياة إلى حقول يمتلكها مع إخوته. وقد قرر البرنامج توفير كل ذلك لأجل أسرته وكي لا يبقى حبيس ما يراه كل يوم. صدق أنا لما اشتغل عند الناس وروح، والله إني أفكر في زراعة الناس، وفكر في إني أشتغل مع الناس. وأنا صبحت كنت المزارع، وأنا صبحت كنت الكساب، وأنا صبحت كنت الرعوي، وأنا صبحت كنت دخول لما السوق حق المنصورة، يعرفوني كلهم لحد الآن. والله لما قابلت المزرعة إن عيال راوح هذول الدلالين يقولوا لي، يسألوا محمد سالم الحاج، يسألوا الكيرع، يسألوا فين بن الطحس، مش عاديين، يقولوا وقفت مزرعته. وهذا السوق حق مصنع السوق حق الوادعي، هذا أنا وردت فيه طماط، وكنت جيب عندهم طماط وفي فلوس مش في فلوس، شيل لي مصاريف فاتوري إلى ثاني يوم. الأمور كانت الحمد لله. ما استخيت نفوسنا، يعني هي تراث من أيام أجدادنا، والتراث هذا شيء غالي غالي غالي، لا يمكن أنك تساهل به، يعني بدرجة ما فرطنا فيها. حتى أنها الشجار الشوكية قطت المكان، صلحنا للبير كيس سمنت، قمنا إلى أن يشاء الله. حلمي الآن يشتري المزرعة ترجع كما مكانها، خضراء وحيوانات، أبقار ومواشي اللي كنت حالي أول قديم عليها. وضعت إدارة مشاريع البرنامج خطة العمل، وتم تحديد ما يجب عمله. وفي طريق صابر وضعت لوحة الإعلان عن عودة المزرعة، وحين وصل طلب منه أن يقرأ الكلمات التي ستصبح واقعاً. كان يوماً اعتيادياً بالنسبة لصابر، لكنها لحظات قليلة حتى يتحول حلمه إلى واقع. ها وأنا مسجل، هذا وأنا مسجل، هذا قرأ، لوحة أنا مش عارف قرأ. برنامج حيث للإنسان. أيوه. قرار جعل مزرعتكم نموذجية على مستوى المنطقة، ومن اليوم يبدأ العمل بتوفير كل ما تحتاجون إليه. ألف مبروك. بلغيس. فيك الخير فعش إحسانك، لا تفقد أبدا إنسانك. ما زال يرقب ما يجري حوله. هل تعود المزرعة التي تركها عبد الله لبناته وأبنائه إلى سالف عادها؟ هل تثمر من جديد؟ في أعماقك شيء خير قد يحدث فرقا ويغير
يعتذر صابر لمن كان يعمل لديهم عن تغيبه، فهو يرى عودة أرض الأسرة تبنى من جديد. وفر فريق البرنامج للمزرعة منظومة طاقة شمسية متكاملة مع شبكة ري حديثة، كما جلبت البذور والأسمدة المناسبة لنوعية التربة. كون المشهد حولك مؤلم لا يعني أنك تستسلم يوما ما. جرى تجهيز الأرض الزراعية وإقامة غرفة تحكم تشرف على عمل المنظومة الشمسية. أعيد فتح البئر التي أغلقها صابر وإخوته بمادة الأسمنت سابقاً، لأنهم لم يكونوا قادرين على توفير ما تحتاجه الزراعة منهم. أحلامك قدرا لو بك آمنت قل الآن كل إيمان أن النور هو الأبقى والقادم ليس كما كان. عيني لا تخطئ أفقا وضميري حيث الإنسان. اجتمعت الأسرة مجدداً، ليس في باحة الدار المعتادة، بل في أرض واسعة استغرق فريق البرنامج وقتاً لجعلها تثمر من جديد، ولإعادة ما كان يوماً أمنية لصابر وأسرته. أبدا إنسانك
حين ترى من فعلك أثرا فالأسعد أنت في أعماقك شيء خير قد يحدث فرقا ويغير يمنح إلهاما أو قمرا من ضوئك أنت. أنواع المحاصيل أول زرعنا الحبحب هذا بالشاش وشبكة التقطير، والبسباس برضه هذا عملناه تقطير وعملناه للملش، والمرحلة هذه البامية. وتوسعنا بعدين عملنا هنا ورقيات، هذا البغل، ومرحلة قرقير، مرحلة كبزرة. والله شعور ما يقدر، يعني شعور ما يقدر. الحمد لله الأمور الحمد لله. كون المشهد حولك مؤلم يعني أنك تستسلم يوما ما سيقولون ترى كيف تمكن. الحمد لله رب العالمين والشكر لله، كل من سعى وقدم في إحياء هذه الأسرة وإحياء هذه المزرعة، وهي قد كانت التهمت عليها الأشجار الشوكية بشكل عام، والصورة موجودة في البداية يعني. والحمد لله رب العالمين. أن النور هو الأبقى والقادم ليس كما كان عيني لا تخطئ أفقا وضميري حيث الإنسان. هذا البرنامج برعاية مؤسسة توكل كرمان.